هلا لما صارت تيجي السيارات الزيرو مش للمواصفات الاردنية، لقيت العمر عم تقع قدامي، وما بطلع عليه، ما مش قادر استوعب. العمل بالتوقيت الصيفي طوال العام. فكنت متوقعة على دراستي أجيب أعلى من 99، وفرحت أكثر لما عرفت أنه أنا الأولى على المحافظة. نعم، ندرس عن تقنية ال photolithography. كان في صورة صغيرة جدا في حجم المايكرو، أنا قررت أني أعمل صورة أصغر.